خوتنا toujours السلام عليكم، toujours رانا مع la chaudière و toujours شوف الجوهره، دعمونا toujours في القناه. عندنا la chaudière هذه جاتنا اليوم ان شاء الله، عندنا فيها petit problème. حبينا نحكيو على واحد l'option فيها لينا ماكس، لينا ماكس 228 CF، لينا ماكس 228 CF 228 2 قلنا chauffage sanitaire، 28 la puissance تاعها، CF يعني cheminée، FF يعني ventouse، هكذا هذه cheminée، CF يعني cheminée. نحكيو على fonctionnement تاعها. حبينا نشوفو عندها la lampe هذه on off اللي تشعل، هذه sanitaire، هذه شوفاج، هذه détecteur de flamme. هذه راهي تقدر تقول تاع la flamme، كاينه النار، سما النار هي شاعله. كيما قلنا رانا حابين نحكيو على les touches هذو نتاع les lampes هذو les LED، هذه نتاع la chaudière شاعله ولا طافيه، هذه تاع ال sanitaire، هذه الشوفاج، هذه détecteur de flamme يعني النار هاي شاعله. هنا تقول لك la flamme هاي شاعله. حنا عندنا option في la chaudière هذه، la carte هذه اللي راهي في وسطها نتاع الشابي، هذه تصلح les chaudières شابي كامل. نقولوا حنا لينا هذا الموديل هذا يصلحوا les cartes على بعضهم كامل. واش هو واش لازم دير؟ عندك les shunts اللي جايين لداخل في وسط la carte، واحد les ponts، هذوك les shunts هذوك هما اللي يركبوا على حساب النوع نتاع la chaudière. كاينه chaudière à ventouse عندها واحد ال shunt يركب، كاين فيها cumulateur يركب، كاين فيها ال cheminée يركب واحد ال shunt تاع ال cheminée، تسمى واحد les shunts هم جايين لداخل. كيما فيها l'option تاع ال sanitaire هذه اللي حبينا نحكيو عليها. l'option شي هي؟ هذا روبيني تاع sanitaire، كي تحل انت ال sanitaire راح تشعل لامبا تاع ال sanitaire. في الموديل هذه اللي فيها ال vase d'expansion فيه زوج تيوات، ال vase d'expansion تاعها كيما رانا نشوف فيها مطالعين ليه زوج تيوات، عنده هذا اللي راه منا المكودي هذا à gauche، والاخر هذاك اللي فيه raccord à droite. هذو الزوج راه يمشي فيهم ال circuit تاع ال chauffage، la vanne 3 voies. كي تحل l'échangeur ما تحلش l'échangeur direct، تحل ال vase d'expansion، يطلع ليه الماء ليه هو ويعاود يخرج ويجي لل capteur débit هذاك ال carré، capteur débit ال carré يدز ال membrane هذيك، يحل la vanne، واحد la vanne واحدة اخرى جاية هنايا. هذيك la vanne هذيك جاية منين؟ ال raccord الكبير هذاك. كاينه vanne اللي تحل باش يروح الماء l'échangeur، الماء نتاع ال circuit chauffage، يسمى la vanne 3 voies، رايحة تحل الماء نتاع ال circuit chauffage، تديه لل vase d'expansion، يطلع لل vase d'expansion، يهبط يروح لل capteur débit الكحل ال carré هذا اللي نشوفو فيه، ومن بعد باش يروح l'échangeur. هكذا رانا تفهمنا. حنا واش حبينا نحكيو؟ حبينا نحكيو اي chaudière انت كي تحل ال sanitaire راح تشعل لامبا تاع ال sanitaire. في هذه اللي فيها ال cumulateur هذا فيها ال vase d'expansion موسي هكذا، l'option تاعها هي كي تحل ال sanitaire، exemple نحلو sanitaire، نحلو sanitaire، la chaudière راح تمشي sanitaire، تمشي sanitaire كي يكون sanitaire محلول direct. كي نطفيو حنا العين، نطفيو الروبيني تاع ال sanitaire، شوف هي تولي تكلينيوطي. ليه راهي تكلينيوطي هكذا؟ راهي رايحة تحميلك الماء في ال température اللي راك مريقلها انت هنا. هي ليه رايحة توجد هذاك ال réserve اللي دخل لل vase d'expansion، رايحة تحميه باش كي تحل انت العين، juste تحل العين تلقى هي حامي باش يدخل l'échangeur يحميك الماء تاع ال sanitaire. هذه هي l'option هكذا. يعني تقدر هي في الحالة هذه ما نحلوش العين خلاص، نقولوا الروبيني تاع ال sanitaire رانا مش حالينو direct، تقدر هي لو كان يبرد ال circuit نتاع الشوفاج اللي حميلها ال sanitaire على حساب ال température اللي راك مريقلها انت، لو كان يبرد تحت ال température اللي راك مريقلها انت، تقدر la chaudière تنوض وحدها، تنوض وحدها بلا ما حليت العين. وشي هو كي تنوض تكلينيوطي هنايا، ما تشعلش ب option تاع sanitaire محلول direct، هي تشعل direct كي يعود ال sanitaire محلول الروبيني. كي يكون الروبيني مسكر تقدر تشعل باش تحمي circuit اللي راح يحميك الماء تاع ال sanitaire. هذه ان شاء الله تكونوا يعني فهمتوا المعلومة. وهاد l'option هذه نقدروا نحيوها من la carte هذه. كي تكون la chaudière فيها ال vase d'expansion تاعها فيه زوج تيوات وكبار تاع 22، انا شايفينهم تاع 18، يدخلوا لثما في الشابي، الموديل شابي هذه لازم كاين un shunt اللي راه في la carte لازم يندير. كي يكون ما كانش ال vase هذاك وعندها vase نتاع une seule entrée، عنده دخله واحدة، هذاك رايح تنحي shunt باش تبقى تخدم هي ب l'option تاع تحل العين تشعل، تسكر العين تطفى، ما تقعدش تكلينيوطي هكذاك. ان شاء الله تكونوا فهمتوا المعلومة وربي يعاونكم ان شاء الله، و toujours دعمونا برك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.